اخوان السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وكي شفنا الكانتيه ديال اليوم اخوتي ستيب الشاص راه دخلات مطوكله، وبالفعل راه حطيت لكم اخوتي الطويكلات البارح في الليل. زدتكم ورقه فيها هذا اللعب، ولكن اخوتي راه شتتناه ب 15/8. لعبنا 15/8 2/7 اكس 1 10 16 9، بقات لنا 7 1 الفوق. بالنسبة للتحتانية 4 7 15 2 اكس 8 11 9. وبالنسبة للوريقات اللي بقاو هنا 6 15 8 7 1. كيف تنشوفوا اخوتي مركزناش، عندنا عيودان تيتعاودوا وما باش بينا نبازيو، وعندي 7 في الراس، ولكن قتلتني 15/8. مع العلم انني فاش قلبت البارح عرفت بلا السيس هو اللي يضرب الراس، وما بغيتش نبدل. خليت الكنز لحقاش الكنز توكال على السيس. السيس راه كرون فافوري، وفعلا راه جا وجاب مع 11 والواحد والربعة والسبعة. وكيف تتشوفوا اخوتي 1 4 7 1 4 11 بقات هنا، 1 7 بقات هنا، و7 1 6 بقات هنا. ولعبنا هاد لاباز اللي تنعطيكم راه هي اللي تنلعب. لعبنا هاد الورقة اخوتي راه مازال ما تخلصناش فيها. ها هي 15/8 6 11 اكس 7 4 9. واللعب اللي تنحط اخوتي راه هو اللي تنلعب. وطاحت ليا تلاتاوية، مازال ما عرفتش شحال دايره. المهم الصحة والراحة للناس اللي شدو الكانتي اليوم. ندوزو للكانتيه ديال غدا ان شاء الله. كانتيه ديال لو 12/10/2020. كوريسا كورد اغوش 12 بارتون تيران صابل 2150 متر. اوتوستار تخوت. بالنسبة اخوتي لهاد الكوريسا هادي عندنا فيها لو نيميرو 1 دو غارد هانديكاب 7 طون، دير 7ème 6ème 4ème برومييم. الكورسة الأخرى دوزيام في 2500 متر كوانتي مع 15 بارطون. تيبقى خوتي لو ان راه مزيان. إريك رافان على لو نيميرو 2 هونغر 7 طون، دير 5ème 8ème 0 8ème 6ème بلاص. وهاد لا 6ème بلاص ديرها في 2600 متر مع 16 بارطون. كورسة كانت عادية. بالنسبة لو نيميرو 3 ايكوت فان ايكوت هونغر ديال 8 طون، ديسكاليفا وديسكاليفا وجا 6ème وجا دوزيام في 2050. ديسكاليفا كورسة الأخرى في 2050 متر مع 15 بارطون. كورسة كانت ديال الكوانتي. تيبقى 3 تلحسلهم اخوتي. بالنسبة لو نيميرو 4 فيركروز هونغر نافون دير 6ème 0 3ème 4ème ودير 9ème في الكورسة الأخرى ديالو 2850 متر مع 14 بارطون. كانت الكورسة ديال الكانتي. تيبقى الربعة خوتي راه مزيان. بالنسبة اللي بغا يلوحو في السلم يلوحو. بالنسبة لو نيميرو 5 راه هو الطوب ديال لي شوفال اللي كاينين. نون بيزير دير بروميان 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 بروميان. هاد العاود الا ما ديسكاليفاش راه كاين، يقدر يجي دوزيام مورا السبعة. انا عندي السبعة غدا ان شاء الله. هو باش غادي نجر فرونك نيفارد. تيبقى تا فرونك نيفارد راه معلم وعندو العاود مال دو سيزون راه معلم. النمرة لو نيميرو 6 اونغر ديال 10 ديال 5ème ديسكاليفا ديسكاليفا 0 7ème. ولو نيميرو 6 سلوم اخوتي
لو نيميرو 8 هونغر ديال نافون ديسكاليفا الكورسة الاخرى ديالو دير 0 كاتريام 0 في الاتلي وديسكاليفا 2600 الكورسة الاخرى مع 16 بارطون. كورسة كانت عادية. وراه غادي يقدر يجي اخوتي هاد الويت ردو منو البال. اتونسيون من الويت ردو منو البال. بالنسبة للنيميرو 9 موتير هذا اخوتي عاود ديال المونتي تيدير المونتي ديسكاليفا دوزيام بروميان دوزيام هادشي في المونتي نردو اخوتي سانكيام لا تكون شي مفاجأة منو. بالنسبة للنيميرو 10 20 بوبريك دير تروازيام ساتيام كاتريام سيزيام في المونتي. الكورسة الاخرى سيزيام في 2150 متر معنا في بارطون. كانت هي اللي بغا يلعبو اخوتي يلعبو يديرو في السلوم. بالنسبة للنيميرو 11 لوكنو مال دو سيزون دير 0 ديسكاليفا سانكيام ديسكاليفا جا ويتيام في الكورسة الاخرى في 2850 متر مع 12 بارطون كورسة عادية. لو نيميرو 12 الكسندر ابريبارد دير 9 كاتريام دير 9 ديسكاليفا ودار 6 ودار 5 9 هذا راه هونغر ديال نافون 9 دايرها في 2600 متر معنا في بارطون كورسة عادية. و نحط لكم اخوتي لاباز ان شاء الله ديال غدا. كيف تتشوفوا راه هادو هما العيودان اللي مجهدين في الكورسة. راه هما هادو اخوتي 1 2 3 4 5 6. هذا اخوتي راه تيبقى مفاجأة لنيميرو 9 مفاجأة. وهادو هما العيودان الصحاح هما اللي غادي يطابقوا على الكورسة ديال غدا ان شاء الله. حنا غادي نبازيو ان شاء الله ب7 5 ونبازيو ب5 7. نحاولو نطيحو ان شاء الله فشي اوردر واخا يكون كيما كان داو على الله ما نطلقوهمش. وغادي نحط لكم اخوتي 7 2 8 11 اكس توتال اخوتي. وغادي نحط لكم اللعبة الثانية ان شاء الله. غادي نحط لكم فيها 5 7 2 9 اكس توتال. وبالنسبة للعبة الثالثة اخوتي غادي نحطو فيها 7 5 3 8 اكس توتال. اخوان ما تنساوش تابوناو ولايك ليكم العشران. والله يحفظكم وتنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. تنشكركم بزاف اخوتي. وكيف تنقول لكم راه اللعبه اخوتي اللي تنحط انايا فسميتو راه هو اللي تنلعب. نهار غادي نتصادفوا معاها ان شاء الله. بالنسبه للاخوان اللي مابونيين وسميتو راه غادي نشرشموهم. راه ماشي ما عمرنا شديناهم ولا راه شدينا وعاودنا شدينا وعاودنا شدينا وعاودنا شدينا وديما تنشدو الحمد لله. وكيف تنقول لكم اللي بغى يتاكد يدخل الفيديوهات يشوف الفيديوهات الاولى اللي داير. انا يلاه بديت. شوفوا الفيديوهات من نهار بديت وشوفوا اخوتي شحال من كورسه شادين. وشوفوا شحال من كورسه ما شادين.